أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. وسلام على المرسلين والحمد لله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله. سبحان الله سبحان الله. قاري ثباك. والحمد لله. والحمد لله رب العالمين. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك
والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك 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 ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نعرة تكبير، نعرة رسالة، نعرة خلافة. شان القرآن، شان القرآن، عظمت القرآن. قبلہ کاری سے سبحان اللہ. کیا بات वाह कर सबा कमाल सुभान बहुत बहुत کیا بات ہے. کیا بات. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سبحان الله वाह कर सब वाह कमाल है कमाल سبحان الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سبحان الله مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم سبحان الله سبحان الله वाह कर कमाल है कमाल فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ذلك वाह कर सब या रसूल अल्लाह वाह कर सब अचार्य या अली क्या बात है
सुभान अल्लाह कमाल है कर सुभान अल्लाह सुभान बहुत सुभान बहुत खूब ألف لام ميم ذلك الكتاب सुभान अल्लाह ذلك الكتاب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين सुभान अल्लाह صدق